مشاهدينا ومتابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتكلم الليلة في بعض العادات في الأعراس بين الحاضر والماضي. فعادة في الأعراس من أول قبل وسائل التواصل اليوم، فكانوا الناس يعني مثلا أهل المعرس عندما يجون في مجموعة إقداء أهل العروس أو الحريوة اللي هي في أي منطقة. فعندما يجون في صف، ودائما يسيرون على الأقدام من منطقة إلى منطقة، ماشي سيارات مثل اليوم. فعندما يصلون إلى قرب المنطقة يبقى كيلو كيلوين يطلقون ببندق أو بندقين، ونهايتها 3 طلقات فقط، وذلك من أجل تنبيه نسايبهم اللي بيجون عندهم إن إحنا وصلنا وقربنا على وشك الوصول، من أجل يستعدون ومن أجل احترام وتقدير كذلك. فيردون عليهم أهل العروس أو نسايبهم أو صهورهم بإطلاق نفس الشيء، طلقة أو طلقتين، بالكثير 3 طلقات، ويجون الناس ويقدمون بهم ويرحبون بهم. اليوم تغير هذه العادة، فصارت العادات غير. الآن يوم يجون الصف ويقبلون فتحس انها في معركة او في جبهة قتال وليس افراح. فيشترك اطلاق النار الكثيف، اطلاق النار الخفيف، مع اسلحة خفيفة مع متوسطة، وخاصة في بلدان مثل اليمن. أما دول الخليج فالحمد لله يعني مع الأنظمة والقوانين والحكومات منعوا هذه الأشياء. فصار إذا أنت واصل اتصلت بالتليفون إن احنا نوصل الساعة كذا كذا، واستعدوا لك واستقبلوك. كذلك التليفونات الآن موجودة في اليمن، ولكن هذه العادات والتقاليد صارت سيئة. إطلاق نار كثيف، تقول في معركة، وتحصل العريس لابس السيف ولابس الرشاش ولابس المسدس كأنه بيدخل معركة. المسألة يعني معركة رومانسية، ماشي معركة قتالية. فهذه يعني من السلبيات اللي أشوفها يعني في المجتمعات، وخاصة في اليمن. فالعقال والحكمة عملوا الأعراس بالنهار، وذلك من أجل الخوف ومن أجل الأمن، على أساس تجي بالنهار وتتغدى وتروح بعروستك بالعصر بوجه الليل، وتجي بلادك وانت في شوف، ما يكون في ليل وخوف ولوف. يعني الناس الحكمة منعوا اطلاق النار، واللي عادهم في غشامتهم لا زالوا في هذا الاتجاه هذا. وتقبلوا تحيات اخوكم ومحبكم فرج كربي.